السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. هذا رفيس الصحراوي، يعني من الصحراء الجزائرية تاعنا، كانوا يديروه بكري. انا ماني كانت ديرو ودركا قلت لي يما عاودي ديريهولي parce que نحبو. يعني بكري كنا نشربوا به القهوة، بكري ناكلوه ونروحو déjà، ما نسحقوش même pas القهوة، يعني صحي سميد. وانا ديما نقول لكم اعطوا ولادكم سميد، هذا السميد ماشي فرينه، السميد والتمر وديري له الزبدة ولا زيت زيتون ولا وتقدري ديري واش تحبي، لوز جوز. انا عندي اللوز بصح ما حبيتش نخلط له، حبيته naturel كيما الوصفة يعني القديمة، هذه الوصفة القديمة تاع جداتي. نتمنى تعجبكم الوصفة تاع اليوم. جوزوا معايا المقادير. هنا عندنا المقادير باش نديرو رفيس تاع الفطير. اول حاجة عندنا السميد، ماشي رطب وماشي خشين، يعني moyen. هذا يعني النوعية هذه تاع السميد هايلة blé dur، يعني moyen. وعندنا السميد وعندنا كيف كيف الغرس، عندنا شوية زيت، وعندنا السمن ولا الزبدة، كيف كيف سمن ولا زبدة ولا اللي عندك حاضر في دارك ديريه هدايا. وعندنا شوية ملح، ومن بعد نشمخوه بالماء. اول حاجة نديروها هي نذوبوا السمن ونديروها شغل راح ديري مثقبه ولا فطيره ولا طملطيه كامل، دخلي فيه السمن. زدنا له زوج مغارف فرينه باش يشد روحو كي تكوني طيبي فيه في طاجين ما يتحلكش بزاف. بعد الماء تسقيه بالماء. تخليه غير بشوية الماء. هكا تخبزي الخبزة تاعك كاع يتيك شغل كي حديريها فطيره، ديرها رقيقه moyen. عندها هذه بالكف تاع يدك وبصبعتك تسقميها، تسقميها غير بشوية. ها ديريها كاع كيف كيف normalement. قبيلة voilà هكذا. البنات اللي ما تعرفش تشد مليح الفطيره تاعها ديرها في ال papier، ديرها في ال papier هكذا وديرها هكا كيما البيتزا، ما تخسر لها، ما تخسر لك، ما تشقق لك، هذا يفري لك l'affaire. خلوها هنايا طيب الفطيره تاعنا ونقلبوها ومن بعد نوريكم عندنا شوية زبدة، نزيدو شوية زيت زيتون. كل واحد وال goût تاعو. وهنا سيداتي تقدري تزيدي واش تحبي، تزيدي مكسرات، تزيدي لوز، تزيدي كاوكاو، تزيدي سمسم، انتي واش يحبوا وليداتك تزيدي لهم. هنايا نمرسوهم كامل مع بعض ومن بعد نولوا ليكم. هذه الفطيره تاعنا طابت، درناها فوق التمر باش يذوب شوية التمر. هاوليك الغرس. وهذه الفطيره تاعنا خلاص هاي طابت. هكا تحلي parce que الفطيره سخونة بالحلال وتبداي تدقي هكا فيها باش تخلطي الفطيره مع التمر والزبده. حتى تتخلط لك كامل. راك تشوفي بلي الفطيره وسخون، لازم يكون السخون يغلي. او سخونة اللي عندها اللي موالفه بالسخون ما تحسش. تبداي تخلطي غير بالعقل بالعقل حتى ينطم كامل الفطيره والتمر باش تقدري تطميه. هنايا كي تبداي تخلطي سيداتي ما ترحيهش كامل. راكي تشوفي كاين مرصوات تاع الفطير، هادو المرصوات تاع الفطير هما اللي يزيدوا البنه والحلاوه للرفيس. هذا الرفيس الصحراوي فيه الجلفه، الصحراء بوسعاده، بوسعاده والجلفه والغواط وكامل يديروا هذا الرفيس، بسكره كامل. كملنا الوصفة تاع اليوم سيداتي ساداتي، نتمنى تعجبكم الوصفة تاعي تاع اليوم. هذه كي تقدميها لوليداتك ولا ضيافك ولا مش حتندمي، en plus de ça صحية. الصباح كي نوضوا وليداتك راهم مشرفين على الامتحانات و les devoirs، اعطيهم ياكلوا. فيها التمر وفيها السميد. انا دائما كننصحكم عطوا لي وليداتكم السميد، le blé dur، الفارينه غير صحية. على بالكم بلي ولادنا نهار كامل يمرضوا parce que الفارينه راهو سم ابيض. عطوا لهم حدايا وعطوا لهم شوية حليب ولا شوية لبن ولا شوية رايب. هذه الاكلة كانوا يقدموها بكري الناس لضيافهم، يعني ضيافهم العزاز عزاز عليهم، ولا الخدامين كي يجوا خارجين مع الصباح يروحوا بكري كانوا يحصدوا ويسافروا في الصحراء ولا، وما كاش les gargotiers كيما رانا عندنا دوكا. هذه تشد لهم على قلوبهم. نتمنى تعجبكم الوصفة تاعي تاع اليوم. الى اللقاء، مع السلامة.